فوزي البنزرتي رونالدو المدربين. اي نعم، فوزي البنزرتي رونالدو المدربين. وها باش نقول لكم فاش يشبه فوزي البنزرتي رونالدو البرتغالي، وهذا التصريح اللي عمله في ماتش قرب. وقال في التصريح المدرب المتجدد والصحيح، وهم من هذا الكل الرجل الصحيح فوزي البنزرتي، اللي هو ديما عنده عدم رضا على المستوى متاع l'équipe اللي راني فيها ولا اللاعبين اللي راناهم مهما كان ال efficacité نتاعهم، رغم اللي هو أكثر مدرب متوج في تاريخ تونس. وهذا بالضبط اللي نشوفوه في كريستيانو، مدمر الأرقام، صاحب خمس كرات ذهبية متحصل على أهم البطولات. من الآخر كريستيانو رونالدو يدخل في كل ثانية في 700 ولا 800 دولار ولا حتى أكثر، وكي تشوفه يلعب كأنه ما عندوش حق عشاه. هذا بالضبط هو ما يمثل عقلية الناجحين.